الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم متابعيني. النهاردة هنعمل حاجة كده، فكرة جديدة وفكرة جميلة. هي أموس بوش. أموس بوش حاجة تفتح الشهية، حاجة كده يعني. الأموس بوش اللي هي حاجة معناها تفتح الشهية. تمام. زي ما حضراتكم شايفين قدامنا كده، ده هيبقى بروكلي مسلوق بالشكل زي ما انتم شايفين كده حضراتكم. طبعا عشان يطلع معانا باللون الأخضر ده والجميل ده كده، بنحطه في مية بتغلي وفيها بيكنج باودر عشان يحافظ على اللون بتاعه. وبعد ما يطلع، بعد ما يتسلق، ندوس على الزهرة اللي فوق كده اللي لقيناها طرية معانا كده، تبقى ايه، استوى. ما يتهريش بس أهم حاجة. وبعد كده بنطلعه في مية ساعة في تلج على طول، نبرده يبرد حوالي كده 3 4 دقايق 5 دقايق. وبعد كده بنصفيه من المية كويس، يفضل معانا باللون الأخضر الجميل ده زي ما حضراتكم شايفين كده. تمام. هننضفه وهنطلع منه كام زهرة كده بشكل كويس، اللي هم هنشتغل بيهم، والدبرهات اللي ايه هنعملها بوريه. تمام. ومعانا كريمة لباني، معانا هنا شوية مرقة خضار، ومعانا شوية ملح. ماشي. ودي كريمة لباني. وده الذرة اللي هي حاجات الأمريكا اللي هي زي الكورن فليكس والكلام ده. ماشي. اهو زي ما حضراتكم شايفين، دي المكونات بتاعتنا، كلها حاجات سهلة وبسيطة وكلها حاجات متوفرة عندنا. هنجيب بقى الحاجات اللي هو الصغيرة، اللي هو الدبريهات بتاع البروكلي، هنحطها في الرحاية أو في الخلاط مع مرقة الخضار مع الملح. مش هنحط الكريمة اللباني علشان لو اتضربت كتير بتقطع، تقطع تفصل يعني. تمام. هنضرب زي ما حضراتكم شايفين، نضرب البروكلي ده لحد ما يبقى بوري خالص خالص خالص، ونحتاج شوية مية. بنديله شوية مية. تمام. لحد ما يبقى بوريه معانا وناعم جدا جدا يعني، ما يكونش خشن. ضربناه بالشكل ده، بقى معانا المعجون بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين، بقى بوريه. بعد كده هنضيف عليه الكريمة اللباني. الكريمة اللباني مش هنحطها في الرحاية أو في الخلاط علشان ما تفصلش، ونضربها كده بالمضرب اليدوي زي ما حضراتكم شايفين كده بالشكل ده. بعد كده بنيجي بقى نمسك زهرة البروكلي. طبعا احنا مظبطينها وكل حاجة، والدبرات اللي طلعت احنا عملناها البوريه ده. تمام. بننزل الزهرة كده في البوريه اللي هو البروكلي كده، وبعد كده بنطلعها بنحطها في حبوب الذرة دي المصنعة، تبقى معانا بالشكل الجميل ده زي ما حضراتكم شايفين. فكرة سهلة وبسيطة جدا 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 يعني، وبنقدمها على أي شكل بقى، نحطها على أي حاجة زي كده. ماشي. دي كبات صغيرة كده أو على كاسات ممكن. ماشي. أهم حاجة تسند عليها وتعمل زي ما حضراتكم شايفين اهو، بنغطسها كده بالشكل ده، بحيث ان الزهرة كلها تدهن من من البروكلي للبوريه ده. ماشي. وبنضغط عليها كويس في حبوب الذرة زي ما حضراتكم شايفين كده طلعت معانا بالشكل ده. نعمل واحدة كمان. فكرة سهلة وبسيطة وجميلة. ان شاء الله كده اتمنى تكون عجبتكم. ان شاء الله كده نقدم لكم حاجات جديدة. تمام. وان شاء الله تجربوها، سهلة جدا جدا. عملنا 3 وحدات اهو بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين كده. أتمنى تكون الفكرة عجبتكم، تكون فكرة جديدة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان توصلكم كل حاجة جديدة. واشتراككم في القناة إن شاء الله بإذن الله يخليكم تشوفوا حاجات جديدة إن شاء الله. وأشكركم شكرا.